الواجب عليك إذا دخلت في الصلاة أن تستحضر أنك بين يدي الله، وأنك المرء منه مسمع، وأنك في مقام عظيم، لا تخشع لله، وتقبل على صلاتك، قراءتك وركوعك وسجودك، حاضرا بقلبك خاشعا لله، خائفا منه وجلا منه سبحانه وتعالى، وأن تبتعد عن الوساوس غاية الابتعاد. فإذا كثرت عليك فاتبع عن يسارك 3 مرات، عن يسارك، وقل أعوذ بالله من الشيطان 3 مرات، وتسلم إن شاء الله من ذلك. فقد أوصى النبي بهذا بعض أصحابه، هو عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه، لما قال يا رسول الله إن الشيطان قد لبس علي صلاتي، فأمره أن يستعيذ بالله أن دخل في الصلاة وجاءته الوساوس فيستعيذ بالله 3 مرات ويتوب إلى يساره 3 مرات. قال ففعلت فخلصني الله منه، أو قال فأنجاني الله منه. فالمقصود أنك تحرص على إحضار قلبك بين يدي الله، والحذر من الوساوس، والإقبال على الصلاة قراءة وتدبرا وركوعا وسجودا، غاية الحذر من الشيطان غاية. فإن لم يذهب فاتبع عن يسارك، انفث عن يسارك 3 مرات، وقل أعوذ بالله من الشيطان 3 مرات وأنت في الصلاة، وسوف يذهب إن شاء الله كما أوصى بها النبي عليه الصلاة والسلام.